عليكم الخوت، حنا دابا في المانيا. شي باغي تردونا للمغرب؟ واش باغي تردونا نديرو؟ واش ندير انا في عمري 16 عام جاي ضارب طريق، ضارب تركيا، مصايب passeport، خاسر زبالة الفلوس، وضارب شحال من نهار في اليونان، وانتوما باغيين تضربوا لينا هادشي كامل في 3 السوايع. ضاربين من كازا الرباط، مقدونيا حتى لصربيا، ضاربين طريق، وانتوما باغيين تردونا في 3 السوايع حتى المغرب. اش عطانا؟ اش عطانا؟ اش عطانا؟ هنا راه كل شهر شيعطيوك كسوه، كل شهر 100 اورو. نتوما عايش الملك، انا ماشي عايش الملك، ضد اللي شيعايروا الملك، ولكن دوك اللي مع الملك راه والو، باغيين يردونا. نعمروا لكم المغرب. انا في عمري 16 عام وشحال من مرة كشي نمشي للحبس. علاش؟ ما عندنا والو في المغرب، لا حق لا والو. هنا دايرين لك النظام، بيتك، ماكلتك، كلشي ديالك. اش بقى نردونا نديرو للمغرب؟ هادشي اللي بغينا نرجع. واش عمر شي حد جا دق علينا عاد السبيطار؟ عاد تضربش في رجلي، عاد تضربش، عاد قلت انا تضربش، جاو داوني سكانيرات، كلشي. المغرب لا ما عطيتيش 20 درهم ولا لا دار لك شي حاجه. علاش حنا ما نصيبوش وراقنا في هاد البلاد؟ كلشي بالفلوس، كلشي في المغرب بالفلوس. هاد الرسالة موجه لمحمد السادس. الصراحة والله حنا مش نعايروه ما والو، ولكن هذوك اللي معاه راه كلهم زير، كلشي بالفلوس. la carte انا مشيت نصايب، انا قاصر ما عنديش حق نجي لالمانيا، عطيت الفلوس باش صايبوا لي la carte و passeport، وبغيتو هادشي كامل. انا شهرين باش وصلت لالمانيا، شهرين وانا ضاربه الطريق، وانتم صافي في الاخر تجيو تقولوا لنا رجعوا. اش نرجعوا ندير؟ اش نرجعوا؟ نمشيو للحبس؟ يا نعمروا لكم الحبس يا نعمروا لكم المقبره. صافي هذوك الحشيش ديالكم عطيونا حنا نبيعوه باش ندخلوا شوية فلوس ونكميو شوية ونعسوا. صافي هادشي اللي باغي. حنا راه ما باغينش نرجعوا من مجمدين الشباب. ديما. الشباب جامد. باغيين يخليونا مجمكين. هنا راه الكارو مش يبيعوش لك في ال supermarché، تمشي لل supermarché كارو مش يبيعوش لك. ظاهرة باش الرشوة. كلشي كلشي كلشي. وعاش محمد السادس، عاش محمد السادس.